يا شباب، هانيين كلشي مزيان. هادشي نشوفوها فين غتخرج، فين غتخرج الله يعلم. انا قلت لها ندوي على dépression. اخونا مديبريمو اخوتي، وباغي فهمتي، وباغي يديبريمي الشبيبة ويديبرينا معاه. شوف صاحبي اللي فيها dépression نمشي ننتحر الدراري. لا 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 ما صاحبي، تمشيوش لا، لا، تنتحروا. لا. شوف sujet اليوم اخي هو sujet ديال علاش ال social media رجعتنا بحال فهمتي نقدروا نقولوا انه الزومبي. اوف زومبي اخي. oui oui دوناروما. ترى رجعتنا شبح او رجعتنا صافي داخلين في واحد الدوامة ديال انه هي كلشي. واش ما كيبانش لك واش بنادم اصلا كان ديما بحال الزومبي؟ يلاه كاينه واحد الفئة ديال بحال قلتي ديال بنادم اللي بحال قلتي ماشي متنور، انما بنادم اللي كيفكر، والاغلبيه ديال عباد الله كانوا اصلا من الطبقة ديال العبيد. وشحال هادي كان بنادم ماشي زومبي، كان بحال قلتي ما قاريش، ما عندوش الحق يقرا، ما عنده الحق يدير حتى حاجة في حياته. يعني هكا كانت اصلا من شحال هادي. يعني هذا واحد القدر مقدر على عباد الله انهم يكونوا زومبي. يعني صافي قادر جاي من عند الله، قادر جاي من بنادم عند يولي الله. زومبي، ما فاهم والو، ماشي كاع ما فاهم، ولكن ما نقدروا نقولوا انه خلاوه ما خلاوه غسلوا ليه دماغهم باش ما يبقاش فاهم. voilà خي ديالي فهمتيني. وبزاف د الحوايج اخي ديالي. خي ديالي. اخي ديالي. اش بغيت خي ديالي؟ اخي ديالي، عرفتي انا سقاط اصاحبي، حيد عليه. المهم بزاف د الحوايج خلاو بنادم انه يرجع بحال شي زومبي اخي. داكشي علاش sujet اليوم ما يكون على ال social media، les réseaux sociaux، التواصل الاجتماعي والمسائل. شحال من ساعة كدوز في ال social media كل نهار؟ ترى بزاف اصاحبي، ترى شوف وترى الحماقة. كنت عندي واحد l'application. واه يا خويا، راه كتطلع لي من شي 6 السوايع في النهار. قرب What the بحال fuck؟ هكا، خصوصا واحد ال week-end اصاحبي فاش تجي اخي ديالي تسكرولي اصاحبي، عرفت كاع علاش تتقلب اصاحبي. شوية ما عرفت كاع خوتي راه بزاف. يجي بنادم تيقول لك لا راه ما عنديش الوقت. لا خوتي لا ما يمكنش. لا الحكومة. لا لا تعطاش. جاونا بلانات تيقول لك بنادم لا، على حسب على ديك الحلقة اللي قبل خصكم تصنتوا ليها الشباب، حيت الحلقة واعرة على fuck you ولا ما تصنتيش ليها. واه نيشان من الاخر. شوف تيقول لك بنادم لا ما عنديش الوقت، وانت يا صاحبي ولا انت اللي كتصنتي لينا دابا هز التليفون وكتسكرولي والمسائل. تفرج شنو؟ فينا صاحبي، تضيع الوقت. من الناس اللي عندهم 13 عام وعندهم مليون دولار وانت fuck you كتضيع في الوقت. تضيع في الوقت. اش كتروح؟ لا صاحبي، لا لا حشومه صاحبي، والله الا حشومه صاحبي. لا ما خصكش خصك تضيع الوقت. دير ليك. لا لا خصك تطلع للعالم يا اخوان. لا شوف والله اخوتي، لا ال social media رجعت الشباب كي ماشي نقدروا كاع تيعاني، وانما مشى لواحد الدوامة اللي ماشي تنقول، حيت دابا ديما فاش تنقول على الشبيبة راه ماشي تنقولوا يعني دراري ديال 10 سنين، 10 سنين، 3، وترى 60 عام اصاحبي ولا تيشد التليفون اصاحبي. ولينا دابا ولينا حنا اللي كنمشيو واش نقولوا فراسك؟ لوالدينا حطوا التليفون واش اصاحبي. فراسك تريح بعض المرات مع بنادم تيقول لك واش شتي في واحد الفيديو، واش شتي في واحد ال reels داك خونا اللي فهمتيني، ولا هاد اللعيبة هادي راه كتهم كلشي اصاحبي. هاد الاخر هذا ما كاين حتى شي reel زعما مشهور، ما كاينش دوك صافي ال reels مشهور. تخيل انه واحد الوقيته في واحد ال génération كنا كنعرفوا غير مثلا غير ال memes. ال memes مثلا تلونصات واحد اللعيبة كلنا كندويو عليها. كنعرفوا اي حنايا مثلا واحد الفئة في المجتمع. الشباب. وترى ودابا صاحبي راه هاد اللعيبة هادي ولا شي أما عرفوا الناس كتعرف ال memes. 60 عام، راه حشومه صاحبي، راه كتجيك في شكال اصاحبي، فهمتي؟ والله الا bizarre بجد. كل génération ال memes ديالها. voilà، ولكن دابا راه ولات معمه يا اخي، وهذا الشيء هذا مشكل في حد ذاته، حيت واحد الوقت مشكل. علاش قلت لك هاد اللعيبة كنا كنعرفوها حنا في واحد ال génération اللي محدودة، مثلا كنا كنعرفوا مثلا واحد ال memes X، راه شرفتي فهمتيني؟ وليتي كتقول génération. نقول لك، نقول لك، شرفنا غمق عليها والله. شرفنا، واه ما علينا. شوف، غمق عليها والله. غير دابا تنقول لك كنا مثلا تنقولوا مثلا نمشيو للسكويرو، تجي تتخلق مع الشباب، ناضيين هو هذاك، وتتخلق على داك ال memes، فهمتي، وتتزاو صافي تدخل للدار، راه عاوتاني ال système ديال الدار، ما كاينش داك ال memes، ما كاين لا تخربيق لا والو، حيت ال social media وداك الشيء اللي ديك التشتت اللي دارت لك في الدماغ، مشيتي غير خلقتيه مع الدراري صافي. ولكن دابا في الوقت اصاحبي، في هذا الوقت هذا، راه تدخل تتلقى داك الشيء تشوف الدار تيتعاود اصاحبي، تخيل والله الا مشكل اصاحبي. بحالاش؟ راه بزاف. ندير نقولوا شي memes. نقدروا بلا ما نخلقوا كاع ال memes، حيت بلا ما نديروا فهمتي الاشهار دوك الميمزات الخاريه. مزيان، انا كيعجبوني ال memes، احسن حاجة في الحياة هي ولكن ال memes. اصاحبي راه كاين شي وحدين فهمتيني، المهم ما يستاهلوش انهم كاع ندويو عليهم اصاحبي، حقر فهمتيني. فهاد المرة تيجوني حامضين اصاحبي. كيعجبوني اخي ديال ال memes. انت صافي راك حامض. تمن شي 2012 انا كندير ال memes، كان واحد ال groupe الى عاقلين عليه، هاد ال groupe ديال Moroccan Cannabis باد كريميت، وكنا كنلوحوا فيه ال memes. هذه الطريقة باش درت الصحاب في la fac. يا كنا في كانوا دوك الدراري اللي كيقراو معايا داخلين في داك Moroccan Cannabis. ديك هي الطريقة باش عرفت الدراري صحابي. وانت شي حد بال memes اخي. يعني ما عرفت انا كيجيني كيخلقوا لك واحد ال community كتعرف بها على عباد الله. غير شوف راه كتنص، ماشي تنقول لك انا زعما راه لا علاقة كاع ولا، غير فهمتي. حاليا كيكونوا عاوتاني شي وحدين اللي بايخين بالرجوله فهمتي، لدرجة انه كل واحد الذوق ديالو اخي ديال. المهم لا علينا، داكشي علاش تنقول لك اخي ما تكونش دوك الصراحة. ماشي شنو نقول لك، انا كيجيني ال memes احسن من داكشي ديال الروتين اليومي وداك التخربيق. بعدا ال memes كتضحك واحد شوية كتنسى الحياة صافي. اما دخلتي داكشي ديال الروتين اليومي داك دوك كاين اللي كيتفرج داك ال content ديال اش كيتسمى، دوك اللي كيمشيو للسواق كيمشي للسوق. واحد السيرة كتشد دابا هاد الحلقة هادي وعزيز علي هاد ال plan صاحبي. داك بغيتي سميتو العثماني مرجان في كل مكان. لا يا صاحبي ولاد وهادشي راه تيعجبو دوك البلانات اصاحبي ديال فتاو الشوايه في دوك السواق، راه ما يمكنش اصاحبي. شوف واخي مرة زوين والله تخلق اصاحبي واحد السعادة من بين راسك اصاحبي، فهمتي، تخرج من واحد ال comfort zone ديال فهمتي ديال. تما عمرني في حياتي ما كنت كنقول غادي يعجبني داك ال content ديال دوك اللي كيشريو الحواله، كيمشي عند مول الحواله كيقول له شحال الحواله، تيقول له الثمن الاخر. ما يمكنش. غير واحد النقطة اخي ديال نرجعوا ليها دابا، شحال ديال البرق دابا تبارك الله جو مليح. قلت لك واحد النقطة دابا اخي الزكي، دابا كتشوف انه المشكل ديال علاش دوينا على السوشيال ميديا بالطبع، دابا فاش دوينا على الناس اللي كبار وتيدويو صافي اصاحبي، كاين راه اسمح لي دابا كاين الناس اصاحبي كبار اصاحبي راه ما يمكنش. تخيل انه دابا تيسالي خدمته ولا تيسالي البلانات ديالو وتيجي اصاحبي اول حاجة باش يرتاح شنو كيدير، وكيمشي كيحل تليفون اصاحبي scroller اش يقلب كنديرو التحليل اش يقلب. انا تندوي لك على هاد الكبار ما خصهمش يديروا هكا، خصهم يمشيو فهمني يا اخي ديالي التسبيح وسبح الله تسبح. قرا على راسك سير اصاحبي، قرا على جينك شوية كيف ما كانوا كيديروا لنا حنا صغار، خصنا ندير لهم بحال حتى حنا صافي نيشان. ونرجعوا عاوتاني كتدخل للدار كتقول للوالده حتى التليفون. وا صاحبي راه ما يمكنش ترجع هذا شي يا اخي الزكي عاود. واخا تنقول لك عاوتاني ترجع للدراري الصغار، نقولوا كاع الشبيبة مش دراري صغار، لا شبيبة حيت عرفوا التليفون اصاحبي. راه تنقول لك 10 سنين للفوق راه هذا شاب، هذا راه نقي، الدرتي واش شنو هو شي كيجينا احسن من ال génération اللي قبل. وترى بالجهد اصاحبي والله احسن منا وحسن ديك ال génération اللي قبل منا كاع، بحال قول ديال التسعينات وداك الشيء كيجيوني ما عرفتش، كيجيني واحد ال génération اللي كئيب ماشي كئيبة. تحياتي زايدين زايدين في الحياة حق الله. هادي ولاد 2000 كانوا يختصروا داك الشيء direct الله. وتخيل انه دابا وصلت ابدا ما كيعجبنيش. واش في راسك الشباب الصغار حتى راه ولاو تيكتبوا ميساجات اصاحبي ملاح. واحد سميتو واحد البروشه قلت لك واحد راه عندي واحد صاحب شي في واتساب راه تنصيفط لها التمارين وتندوي معاها تتقد لي شنو هي ديك ال AI اللي داروا دابا في واتساب. قرب شي AI كيديروا في واتساب هذيك l'outil اصاحبي ديال ال AI فهمتيني، ديال ChatGPT اصاحبي، ديال ChatGPT هذيك Meta AI، ال Meta AI اصاحبي فهمتيني. هو ترى ما يمكنش اصاحبي، انا راه عرفت بس سمعت هذا ال plan هذا، قلت لها تنصيفط لها التمارين باش تقد لي اللعيبات وتجاوبها فهمتيني. وراه ما يمكنش اصاحبي، يعني راه وصلوا حتى هما لواحد ال stage اللي صعيب بجد، واخا هكاك صعيب اخي، صعيب شوية صعيب. انا كتجيني كل génération الصعوبات ديالها. شحال هادي كانت الصعوبات ديال عباد الله، هو كيمشي 60 كيلومتر على رجليه باش يقرا وكيزحف على راسو باش يمشي للخدمة. اسمح لي يعني مزيان اخي زكريا يعرفوا الدراري بحال هكا، زعما ما نحيدوش ليهم التليفون، نخليهم زعما يتمتعوا ويعرفوا اش باين لك زعما نتايا، ولا خصنا نمنعوا ليهم التليفون ما خصهمش يمشيو ليه اخي ديال هاد ال génération اللي قلنا لك ديال الشبيبة الصغار. بعدا التليفون كنقول ما خصوش يكون عند بنادم حتى لديك 12 عام 13 عام حتى كيكبر بنادم واحد شوية حتى كيدير واحد انا قلتي واحد شوية ديال العقل. وفي نفس الوقت خصك زعما تعلموا مثلا كيفاش يستعمل ال PC، كيفاش programmer واحد شوية، كيفاش بحال يدير دوك les tâches les basiques في الحياة. الا قلتي لي لا الدري ما خصوش كاع يقيس التليفون حتى يوصل مثلا واحد 20 عام ولا شي حاجة، راه بحال قلتي الدري ما خصوش يدخل المدرسة حتى يوصل 20 عام. واحد الحاجة اللي ضرورية في هذا العصر وشر لا بد منه، وما فيهش زعما التليفون ولا PC كاع ما فيهش زعما غير الشر، فيه زعما انت وكيفاش كتستعملو. داير بحال واحد السيف ولا بحال واحد الموس، الموس يقدر تقطع به البصله وتقاد به الغدا، ويقدر تقتل به شي واحد. يعني راه داكشي كيعتمد عليك انت كيفاش كتخدم. vrai ولكن شوف تيجيني عاود انايا مزيان الدراري الشباب يعرفوا هادشي هذا، حيت دابا خصو يواكب العصر يا اخي، فهمتيني؟ ما يكونش ديك ضروري، ما يكونش في ديك دار غفلون شي ما تيقولوا يا اخي. ضروري يعرفوا الشباب كيفاش ال plan شناهي هادي وهادي، ولكن باش دوز واحد الوقيته. واخا كاينين شي وحدين تيقول لك لا راه تنعطيها انا غير كيتفرج دوك ال cartoons الملاح اللي تيتعلم فيهم اللغة ولا تيتعلم مزيان فيهم هذيك واحد صراحة. ولكن اصاحبي شي شحال الوقت يدوز واش يخرج على عينه وش يخرج على دماغه بالرجوله، شحال من معلومة كدوز، شحال زعما شنو غيشد في هذا الشيء كامل. راه صعيب اصاحبي واخا هكاك، والله الا صعيب بالله. انا تيجيني صعيب شوية. تعطيه واحد limite في ال week-end مثلا، عطية اخي ديالي تصنت يقرا شوية، ولكن اخويا باش تعطيه toujours هكا راه صعيبة القضية شوية. تيبان لي انا رايي يحترم، راك فاهم. زوين كتعتي من ديك ال génération اللي كبروا بالتلفازه، كبروا بسبيستون وداكشي، حيت ما كانوش مال الدار كيخليونا نخرجوا بزاف. لا حيتاش كنا ساكنين في دوار، وباش تخرج مثلا في وسط النهار ولا شي حاجة غادي تموت، كاين هاد الاحتماليه كبيرة ديال انه تعضك شي حاجة ولا غادي تمشي فايكينغ. بحال الفايكينغ، راه خصك تمشي تشوف ديك البلاصة كيفاش كانت دايرة صاحبي. اللهم بارك اخي. كانوا دراري مساكن الله يرحمهم، راه وحق الله العظيم كتلقى بنادم. واش زعما تموت من الانس ولا من الحيوانات؟ من كلشي يشدك شي واحد يغتصبك ولا شي حاجة، زعما راه بالاخر الفايكينغ اخي ديالي. زعما راه كانوا زعما كنعقل على واحد جوج ديال الدراري، ما عرفت هذاك واحد الدري مسكين كان كيعاون با كان كيسرح الغنم، مشى واحد النهار مشى لواحد الجبل بعيد تلقاوه ميت، ما عرفتش واش قرصاتو شي حاجة ولا شي بلانه. الدري اخر شنو دار؟ دار طلع في واحد ال poteau ديال الضو ويضربو الضو دوك ديال اش كيتسماو دوك اللي فيهم 50,000 فولت ولا واط ولا شنو ديك اللعيبة، عرفتي معاك كطلع معاك كتشوط اخي ديالك بحال الستيك. سلام، يعني من الاحسن تبقى. شي واحد المرة خويا دا الواد مشينا لواحد المعروف دابا باش نمشيو من الدوار عندنا لذاك المعروف، كاين واحد الواد وكان خويا كان باقي صغير ودا هذاك الواد، كون ما كانوا العيالات كيقطعوا الدراري الصغار كون راه دا صافي، كون مات. يعني راه risque القضية. كنا كابرين في البرية اخي ديالي، داكشي علاش هاني عسيري ماشي مشكل. كنا كنقولوا قبل قلت لك هادشي علاش زعما قلت لك زعما هادشي علاش كان زعما كنت من ديك ال génération اللي كبرات بالتلفازه، فهمتك. وفاش كبرت شوية وصلت ديك 6 سنين ولا 7 سنين ولا عندنا PC في الدار، فتبريت بال video games، تبريت زعما بالالعاب الفيديو، وكنت كندوز فيهم زعما واحد المدة كبيرة، واحد 8 السوايع ولا 10 السوايع في النهار وانا كنلعب. من كنرجع من المدرسة كنقرا واحد شوية، ماشي كنقرا واحد شوية، ضروري خصك تقرا حيت الوالد معلم، اللهم تقرا تيعلق شي العصا. قرا على روحك اخي، قرا على روحك اخي ديالي، سير اخي ديالي. قلت لك كدوز ديك الفترة ديال القراية صافي، المرتع الوحيد ديالك هو ال video games. معلم ما كنقول بلي ماشي ما واحد الحاجة اللي غادي تخرج عليك ولا دابا plan نقية عسيري، فهمتيني اصلا. يعني فكرة وصلت الضجيج ماشي مشكل. المهم لا علينا، غير ال plan وما فيها خوتي. دابا كاين اللي تيقول لك عاود ال social media راه نقدر انه مثلا ندخل انايا راه تنكري فاش تدخل ال social media باغي انا دوك الخوارزميات اصلا اللي باغي نتايا تلقاهم فيها، فهمتيني؟ داكشي علاش كتقلب هو اللي كيطلع لك، داكشي اللي تقلب هو اللي يطلع لك، باش ما نكذبش عليك كذاب ولا شي يقول لك لا راه هما اللي تيطلعوا لي، راه انت اللي تطلع لراسك داكشي اللي باغي اصلا. نقدروا نقولوا مثلا نحصروا راسنا هي على ال sport مثلا، كاين اللي تيقول لك حاجة ايجابية، واه تيدخل تيسكرولي الاولى الثانية ارى les repas راه اللعيبات، فهمتي؟ هاد les exercices كيفاش يخدم الناس كيفاش يترينيو مزيان. نرجع ثاني دير لنا شي programme اخي، شي programme ديال الدار بغيت نولي نترين والله الا انت هي انا صاحبي جناك حصة وهربتي يا صاحبي، كيفاش بلانكس الله الا خصني نبدا نتريني في الدار مزيان. لا لا مرحبا اخي ديالي صافي، قطع الله يجي الخير. نكمل لك الفيخ، دير لي شي programme وبارطاجي معايا، ندير 50 push-up في النهار الا ما درتهاش نديرو كاع الشباب كاملين، فهمتي؟ شي challenge في انستغرام زعما والله نديرو. يلاه حيد كمل لك اخي ديالي بعدا ال idée اصاحبي قبل ما تمشي. نقولوا كاع ال sport مزيان، نقولوا مثلا شي واحد تيتعلم skills كيلقى داكشي ديالو، كيلقى داكشي ديالو في ال social media، يعني تيدوز فيه واحد الوقت اللي بزاف، فهمتي؟ ولكن الاشكال فين كاين؟ انه انت كدوز حاجة ايجابية واه، ولكن ما لاحظتيش انه 5 السوايع دازت صاحبي في نهارك، شحال قاعد تكون تعلمتي مثلا في داكشي كامل اللي سكروليتي مثلا. نقدر نقول لك انه ما كاينش بزاف اخي. يلا نقولوا كاع خديتي مثلا formation من ديك ال skills اللي باغي نتايا. واه ولكن اخويا راه واخا فيها فوائد، يعني كتاخذ دوك الفوائد فيها وحيد كاع التفاهة مثلا في ديك ال social media اللي باغي، ولكن اخويا راه في حد ذاته مشكل، حيت خصك يعني تحصر راسك اخي ديالي في واحد limite ديال الوقت، ما تكثرش اصاحبي. ساعة في النهار قطع الله يجزيه الخير. نقدر نقول لك انا مثال، حيت انا راه صاحبي كاينه ديك l'astuce مثلا في انستغرام تدير فيها زعما دوزت ساعة علمني رجع في حالك خرج، وتديرها فهمتي تنحيدها كندير لك quitter وكنكمل. تطلق راسي تطلق راسي السوايس لاباس مشكل يا اخي فهمتيني. يعني بنادم اخويا واخا تيقول لك حاجة ايجابية، ولكن اخويا وقف شوية صاحبي. حيت ما كاين اغلبية الاوقات اللي كدوز تما راه ما كتاخذش بزاف ديال الايجابيات. كتجيني من الاسباب اللي كيخليو بنادم يتبلا. حيت انا كنت déjà مبلي بال video games، الاسباب اللي كيخليوك انك تبقى تقصر هي كيكون عندك واحد الفراغ من شي نوع، يعني سواء فراغ ديال قلتي ما كان ما يدار حسن من انك تجلس تلعب ال video games، سواء ما عندك حتى شي هدف في الحياة. يعني فاش مثلا كتكمل القراية كترجع للدار زعما ما بحال قلتي ما كان ما يدار حسن من انك تشد ديك ال game وتبقى تقصر فيها. ما هذيك هي احسن activité تقدر ديرها. بالنسبة ليا ال video game احسن من انك تمشي مثلا تخرج تبلا ولا شي حاجة. نقطة اخرى اخي زكي، دابا ال plan ما فيه ال social media واعر سلاح ذو حدين. عقلت باش كنا تنقراو هاد اللعيبات هادي، المهم سلاح ذو حدين فيه ايجابيات وسلبيات تخربيق. شوف غير هو دابا ال plan انا كيفاش غنتعامل مع ال social media باش ما تكونش واحد، يعني ما ندوش فيها بزاف د الوقت، و même temps ناخذ غير دوك الايجابيات اللي بغيت، و même temps نزها فيها، و même temps ندير واحد ال network مع دراري زوينين فهمتي اللي باغي انا نعرفهم. كيفاش ال plan زعما باش ندير هاد القضية هادي؟ كنقول خاصك تبدا تكري ال contenu، بلاص ما تولي ما تبقى شنو كتسمى مستهلك، تولي منتج. هي الطريقة الوحيدة باش ما عرفت باش ديك البلية تحولها لشي حاجة تقدر تنفعك. واخا انا تيجيني اخي مبلي اللهم خذها زعما شي حاجة positive، كون productive. ال plan ما فيه يا اخي انه شوف ال social media واه ايجابي، ولكن انايا خصني نتحكم فيها ماشي هي اللي تتحكم فيها كما قلتي نيجي يا اخي. يعني النقطة اللي باغي نزيد على هاد اللعبة هادي، انا كندخل ال social media راه ماشي كاين واحد النوع تيقول لك لا انا ما خصنيش نفولوي بنادم حيت درت ليا follow. What the fuck اصاحبي، OK راه صاحبي شوف انا غنستغل ديك ال social media باش نقلب على راسي فيها يا صاحبي باش نتعلم. انا هادشي اللي تيجيني انايا فهمتيني، داخل عند واحد خونا مفولوي على اساس انه باغي ناخذ واحد المعرفة، باغي نتوركي معاه باش ناخذ واحد formation مثلا، ومن بعد نقضي غرض من هادشي هذا كامل، باغي غير نقضي غرض فهمتيني، باش ما يكونش بنادم مكلخ اصاحبي. شوف اخويا شوف انستغرام فيه واحد ال négativité ترى بجد اصاحبي، تدخل اصاحبي والله اخوتي ودير واحد ال network، والله الا كتخلق بعض المرات شي network مع شي ناس وفي حتى حتى كيجروك باش تدخل مثلا، او ماشي يجروك دخل التليجرام اخي ديالي عندنا groupe فيه طاق ديروا كيديروا ديما القمر يا صاحبي القمر، كديروا des formations، كديروا des meet اللي ملاح وتتزيد اصاحبي. والله يا خويا لا شوف يعني كتجربة شخصية، يعني social media اخي ديالي خدينا من شوف خلقنا ناس ملاح مثلا، لقينا ناس ناضيين، لقينا مثلا des opportunités اللي ملاح مع ناس فهمتيني اللهم بارك. وهذا الشيء هذا اللي تيبان لي انايا ما بنادم ما يكونش غافل على الشيء هذا ويقول لك لا راه صافي تاتاتو التفاهم الدولة تقنن لينا ال social media. ديك اكلخ حاجة سمعت في حياتي اخي، حق الله الا تي اكلخ حاجة سمعتها هي خص الدولة تقنن لينا هذا الشيء. راه ما عرفت كتجي بنادم ما كيبغيش يتحمل المسؤولية ما عرفت ماشي في المغرب انما بنادم بصفة عامة. حنا عندنا واحد التهرب ديال المسؤولية راه بزاف حق الله. هادشي بنادم ماشي كيضرب الباب vrai بنادم بحال قلتي كيضربوا الباب، ماشي كيضربوا الباب، انت هو ما كيعرفش يحل الباب كيضرب كيوقع الحاجة كيقول لك لا راه ضربني الباب، ماشي الباب اللي ضربك راه انت اللي ضربتي الباب. ولا مثلا مشى عليا ال train ولا مشات عليا الطاكسي، راه ماشي مشى عليك ال train راه انت اللي تعطلتي. يعني عندنا التهرب ديال المسؤولية كبير، فما عرفتش خص بنادم يولي يتحمل المسؤولية واحد شوية، يتحمل المسؤولية اخي ديالو ما بقاش يتفلى في هاد الامور هادو صاحبي. واحد النقطة اخي ديالي، مثلا تبغي تقرا مثلا شي لعبه، تبغي تقرا كتاب مثلا، المشكل هو تخيل اصاحبي يلاه تتبغي تقرا كتاب مثلا، كاين شي vocabulaire ولا شي لعبه باغي تقلب عليه شويه، تدخل طن تطلع لك شي notification ديال شي طافي واحد ال notification. وعلى plan اصاحبي، تخيل اصاحبي. طافيهم. صافي تتحط داكشي اللي باغي تقرا فيه مثلا ولا صافي كتمشي في ديك الدوامة ديال تحط داك الحزاق، تقول لا راه عليها عاوتاني كاع بلاتي نسكرولي راه عينا، واخا انت كاع ما عييتي ما درتي حتى مجهود بعدا باش فهمتي باش ترتاح. وتيبان لي اخويا شوف كان conclusion لهذا الشيء هذا. Conclusion. Conclusion ختامها مسك. شوف اخي انت ولا انتي تصنتنا دابا واللي وصلتي لهاد الحلقة هذه، وبرافو عليك حيت وصلتي لهاد la phase هادي بالضبط. شي بلاد ملي وصل هنايا راه العالمي راه كاين شي هادو راه هما المستمعين الملاح. كيقولوا المدة ديال الانتباه ديال بنادم هي تقريبا شي 3 ديال الثواني. ولكن وديال الحوته راه شي 5 ثواني. استفاده خوتي فهمتي، كاين استفاده حيت كلنا تتعلموا وتيهمنا ال feedback ديالكم المسائل. غير كما قلنا conclusion، شوف اخوتي ال social media واه دابا استغلها في داكشي اللي مزيان، استغلها في هادشي اللي مزيان من الاخر. وسواء كنتي مثلا قلنا اجي ديال كبير صغير طاطاش ماشي شغلي، المهم شوف خدمة فيما يرضي الله، فيما يرضي الله اخي ديالي. الله ينصر سيدنا والله يعاونكم. وزاي القضية عايد.